القوانين ماشي غير كتظلم الرجال، بل كتخليهم انهم يبعدوا على الزواج وما يفكروش في شي حاجة سميتها الزواج. و surtout هذا المشكل هو اننا في شي دول اسلامية كنستوردوا القوانين من الغرب وكنبغيو نطبقوهم في الدولة ديالنا اللي حنا مسلمين. بحال مثلا في الدولة الاسلامية الزواج صعيب بزاف، والقوانين ديالو كتظلم الراجل بواحد الطريقة كبيرة بزاف، وكيقول لك ها انت بغيتي الزواج ها انت غتاكل العصا، ما بغيتيش الزواج غتمشي الزينة غتاكل العصا وغتعاقب. يعني كتبقى شنو غدير، ما كتبقاش عارف شنو غدير. أن المجتمع إذا رأى شابا في ريعان شبابه وفي أول شبابه يتزوج يقولون صغير. داكشي علاش اخوتي قلبوا على شي بنت الناس، بنت الناس اللي تكون كتعرف بينها وما بين الله، وتكون بنت ديال بصح. ما خلينا من ديك الهضرة ديال النسويات وديال شي بنت اللي تكون كتعرى، ولا شي بنت اللي تكون باغا تخدم، شي بنت اللي تكون كتفضل دارها على الخدمة. قلب على شي بنت الناس.